مالك يا زول؟ يا حنين. ها يا حنين انت. صحة. تمام والله. والله يا بريدة كهربتنا قاعدة، عندكم كهرباء؟ والله قاعدة، ولو شغالة مكتوب. ليه؟ والله مكتوب. انت مالك ناشف كده يا صاحبي؟ يا اخي راحتك شنو يا اخي؟ يا اخي انا ما عارف يا حمد موسى الديوان ده حقي ولا حقك انت؟ ها يا اخي يوم مضايقني، دار تشحن تليفونك، دار ترقد تحت المكيف، يا اخي يا صاحبي، يا اخي البيت ده بيت ولا بيتك انت يا اخي؟ وزع علي الله يا اخي. يا شباب كهربتكم شغالة؟ هاي كهربتنا شغالة. يا اخي لو ما شغالة بشغلها لك. المشكلة وين؟ انت حالتك دي الدواء وين انت؟ انت تخش الديوان، تخش البيت، تخش اي حتة، انت تخش المكيف عديل يا اخي، وحالاتي يا ناسي، يا سلام يا اخي، ها؟ توبك عجيب والله العظيم يا اخي. بالمناسبة أنا ما معك مع صاحبك. دي جميلة جمال رباني والعيون كحيل أسراني، قلبي الشديد عجباني هو ما في زيه تاني. دي جميلة جمال رباني والعيون كحيل.